السلام عليكم ورحمة الله. أنا معاذ عثمان، صانع محتوى ولي 7 سنوات على يوتيوب، ولقبت بسفير يوتيوب للتغيير. الليلة جاي أتكلم لكم عن صناعة المحتوى، لأنه جزء من التغيير إنك تساعد ناس تانية تتكلم عن مشاكلها، تتكلم عن همومها، وتساعد في إنها تنشر الإيجابية في العالم. فيلا نبدأ. طيب يا عزيزي، أول حاجة أنت عاوز تعمل محتوى ليه؟ ده السؤال لازم تجاوبه لروحك، ما تجاوبه لي أنا. في ناس كتار عاوزة بس الشهرة دي أنت ممكن تنالها بأبسط الحاجات، إنك تتصور صور ظابطة، تطلع لك خرجات ظابطة كده، ده يكون عندك ستوريز ظابطة على الانستغرام بيجوك متابعين. لكن إذا أنت فعلا عاوز تدي رسالة، دي الحاجة اللي بتخليك إنك تستمر. الرسالة، الهدف اللي انت من وراه وقاعد بتقدم الفيديوهات اللي انت قاعد بتعملها دي. وتاني نقطة عاوزين نتكلم عنها هي الايكويبمنت او معدات التصوير. انا حقولها لك من حسي، equipment doesn't matter. عارف ان احنا بنشوف كمية بتاعت يوتيوبرز، كمية بتاعت صناع محتوى بيعملوا لهم محتوى رهيب بكاميرات رهيبة شديد. لما انا اشوف بتتيجيت ماشي يشتري له كاميرا ب $12,000، اكيد انا ما عندي $12,000 عشان اشتري لي كاميرا زيه. ولا ام كي اتش دي اللي عنده كاميرتين ريد وعنده استوديو كامل كده، ده قاعد ينتج به المحتوى بتاعه. الحاجات دي ما مهمه شديد، لانه ام كي اتش دي انا كنت بحضره من زمان لانه المحتوى بتاعه ظابط. وكذلك انت، الناس ما حيتابعوك عشان عندك اكويبمنت رهيبه جدا جدا خالص. ممكن يكون عندك اضاءه ظابطه، ممكن يكون عندك كاميرا ظابطه، ولكن المحتوى بتاعك هو اللي بيرفع القيمه بتحت الحاجات. السيت اب بتاعك ما مهم اذا كان كده ولا كده، ستايل بتاع فلوجين، انت شايل لك كاميرا وقاعد تصور بعدسه وايد، او حتى لو كان كاميرا بتاع التليفون. nobody cares about quality. ما دام انت الحاجه اللي انت قاعد بتقدم فيها حاجه ظابطه، الناس مستمتعين بالمحتوى اللي انت قاعد بتعمل فيه ده، يبقى يتابعوه. لو المحتوى بتاعك كان زباله. فاذا كنا قاعدين بنتكلم عن equipment، I would love to shoot my videos كلها كده. This looks beautiful. لكن حاليا الكاميرا على بعد 4 أمتار، انا ما عارف روحي ان فوكس ولا اوت اوف فوكس. لو زحيت كده لو زحيت كده حكون برا الفوكس. فاجين equipment doesn't matter، المهم المحتوى بتاعك. طيب خلاص، انت صورت الحاجه بتاعتك دي، سواء كان صورتها بكاميرا، سواء كان صورتها بالتليفون، سواء كان صورتها بكاميرا بتاعت جو برو، صورت الحاجه دي، بعد كده حتمنتجها كيف؟ في كمية الناس بتسألني برنامج المونتاج اللي انت بتشتغل بيه شنو؟ It doesn't matter. انا كنت قاعد اعمل مونتاج بتليفوني، انتقلت ان انا اعمل مونتاج بموفي ميكر اللي هو كان على ويندوز مجاني كده. حاليا انا قاعد بشتغل بإدوبي بريمير برو. هل مهم انك تشتغل بإدوبي بريمير برو؟ لا، لانه في كمية بتاعت فيلم ميكرز والناس اللي معانا في الاندستري او في صناعة الافلام عامة قاعد يشتغلوا بحاجة اسمها دافينشي ريزولف. انتقلوا لدافينشي ريزولف، شغالين بيه، امورهم ظابطة، امنهم مستتب. دافينشي ريزولف فيه نسخة مجانية، يعني انت ممكن تشتغل بنفس البرنامج ده اللي قاعد يشتغلوا بيه صناع بتوع افلام، بينتجوا افلام في هوليوود. بس هل الفيديوهات بتاعتك اللي انت حتنتج دي حتكون بنفس الجودة بتاعتهم؟ معلش، بس لا، لانه الناس دي عندهم خبرة. انا مثلا لي اكثر من 9 سنة شغال في المجال بتاع التصوير، لي 7 سنة شغال في مجال المونتاج. كوني ان انا بنتج فيديوهين اسبوعيا على يوتيوب بس، غير الشغل بتاعي بتاع الكلاينت ورك، دي حاجة بتديني خبرة انه انا يدي طوالي على المونتاج. يوميا انا قاعد في برنامج المونتاج، فاكيد خبرتي حتكون اكبر من خبرتك اللي هو انت داير تبدا الليلة او بديت لك شهر او شهرين. ولكن احنا كلنا تعلمنا في النهاية كيف؟ عن طريق يوتيوب. انا واحد من الناس اتعلمت عن طريق يوتيوب، لا دخلت مدرسة ولا دخلت جامعة لها علاقة بالفيلم ميكينج ولا الصناعة تحت المحتوى اللي احنا قاعدين بنعمل فيه. ولكن كل الفيديوهات وكل المحتوى اللي بيساعدك تنتج لك حاجة ظابطة موجود على الانترنت وموجود على يوتيوب. ما عليك الا انك تبطل كسل وتمشي تكتب كده برنامج مونتاج، تعليم المونتاج في يوتيوب، تلقى لك كمية بتاعت قنوات ظابطة. واخر نقطة انا عاوز اقول عليك انه معليش، يعني انا حصدمك شويتين بس you are not special. انت ما زول مميز. احنا دايرين نبدا، هنبدا من وين؟ هنعمل شنو؟ طيب انت ما بديت ليه؟ في كميه بتاعت ناس انتوا شايفينهم اوريدي بدوا قاعدين بيصوروا بتليفوناتهم، قاعدين بيصوروا باي عده متاحه لهم، في النهايه بينتجوا محتوى، لانه في النهايه هدفهم انهم يوصلوا حاجه معينه، دايرين يتكلموا عن حاجه معينه. فانت لو بتتابع تيك توك بس، الناس دي كلها ماسكه تليفونات زيي
وزيك بيعملوا محتوى على تيك توك and it's funny، وفي ناس عندهم ملايين المتابعين على تيك توك من ورا الحاجه دي. ولكن انت لو قعدت في الدوامه بتاعت انا ابدا من وين، انا المفروض اعمل شنو، معلش يعني ما كتار من الناس فاضل لك. انا مثلا قاعد يكون عندي يوم واحد في الاسبوع بكون مخصص لاصحابي، بكون مخصص لعائلتي، لانه في النهايه انا عندي مسؤوليات، عندي حاجات انا قاعد بعملها، فانا ما فاضي ان انا ارد لي على رسائل على انستغرام ولا على فيسبوك. بحاول ان انا اساعد كميه بتاعت ناس، ولكن دائما لما انت تكون بادي، لما انت تكون عامل لك حاجه تانجبل، انا ممكن اقول لك والله لو صلحت الاضاءه هنا يكون احسن، لو اشتغلت على الصوت اكتر البرنامج ده ممكن يساعدك في الحاجه دي. ولكن لو انت اصلا ما بادي، ما في زول فاضي لك عشان يساعدك، يبقى انت ما مميز، يبقى انت زيك زي ملايين الناس الدايرين يعملوا فيديوهات او دايرين يبقوا مشهورين او دايرين يقدموا محتوى، ولكن ما قدموا حاجه لغايه حسي. فانت كم ما بديت، كم ما لقيت صوتك براك، كم ما لقيت الحاجه اللي انت بتحب تعملها والناس فعلا شافت انك بادي ومجتهد في الحاجه دي، ما في زول حيساعدك. لكن انت لما تجتهد براك، لما تحاول انك تتعلم براك من الريسورسز المجانيه المتوفره لنا كلنا، بس لو كتبت في جوجل، لو كتبت في يوتيوب كيف اعمل مونتاج او كيف اضبط اضاءه للتصوير، حتلقى ملايين الفيديوهات اللي بتتكلم عن الحاجه دي. لما تتعلم براك، لما تبدا تجتهد براك، في ناس كثيره بتتطوع من نفسها وبتساعدك. فنرجع للسؤال المهم بتاع انك تبدا متين تعمل محتوى. انت كان مفروض تبدا الاسبوع الفات، لكن مفروض من الليله تبدا تعمل فيديوهات. في النهايه بقول لكم شكرا لكم للمتابعه. معظم عثمان، السلام عليكم. عجبكم الفيديو ده؟ تعمل لايك، سبسكرايب، احضروا فيديوهات من هنا، نشر الاخبار من هنا. في امان الله.